بسم الله الرحمن الرحيم. أحاديث كلاس من افتتاح وشولا 40 أحاديث كورس تدا دينا مخكي ولو كتاش تماويل إن شاء الله كورس وشوركود وقتو كورس تي أحاديث 40 أحاديث إن شاء الله نوشش كو جدا 40 أحاديث كي سلور أحاديث كو سلور أحاديث كي إن شاء الله إن شاء الله شروع النبي عليه السلام حديث مبارك حديث نمبر 1. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. إنما الأعمال بالنيات. النبي عليه السلام حديث مبارك مفهوم ذلك الأعمال قوليات دار مدار أو إحسان كم ذكنا أغبو نتون مندري الأعمال قوليات الإحسان ونتون مندري إنما الأعمال بالنيات الأعمال قوليات دار مدار ونتون مندري. حديث نمبر 2. مفتاح الجنة الصلاة. سنجدي مفتاح جنة الصلاة. النبي عليه السلام ودي حديث مبارك فرمائي مفهوم ذلك الجنة وجنة كم دينو أمون دي مفتاح الجنة الصلاة موز الجنة ونجاني. حديث نمبر 3. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جعلت قرة عيني في الصلاة. صفر عين جعلت قرة عيني في الصلاة. النبي عليه السلام حديث مبارك مفهوم ذلك النبي عليه السلام فرمائي زمان السر وأقوالي ومسكري بس كده ومسكي زمان السر وأقوالي النبي عليه السلام فرمائي جعلت قرة عيني في الصلاة. النبي عليه السلام فرمائي زمان السر وأقوالي ومسكري. وربسي حديث نمبر 4. أفضل العمل الصلاة لوقتها. أفضل العمل الصلاة لوقتها. طولنا بهترين عمل مسكو وحما لكل بس ما دي ووحما لمسكو ودي سنور أحاديث دوباره إن شاء الله. حديث نمبر 1. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات. الأعمال قوليات الإنسان ونيتون مندرين. حديث نمبر 2. مفتاح الجنة الصلاة منذ جنة كنجاني. حديث نمبر 3. جعلت قرة عيني في الصلاة. النبي عليه السلام فرمائي مسك زمان السر وأحواله. حديث نمبر 4. أفضل العمل الصلاة لوقتها. سنجر أفضل العمل الصلاة لوقتها. فتقولون بهترين عمل مسك والوحما لكل دا 40 أحاديث كورسي ننذكر سلامونغا سلور أحاديث كويل مختصر كورسي داس مختصر بو دينا بعد إن شاء الله 36 أحاديث فاتشو أو 36 إن شاء الله رموني دوغانا के बराबर सलोर बराबर إن شاء الله عندما دوغانا के 36 बराबर وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.